شغلوا الماطور لا طفي حياتكم. ماتور دايم يشتغل. صبوا اللبن، طلعوا الزلاطه، التمر وين؟ جبت خبز وصمون. ماي ماكو. ماطور استشهد. سويت لنا بيتزا. وخر من فوق راسي رافطر. نزلت. تعي اثني. الاكل وين؟ العالم صب. رمضان شهر العطاله والعراق. رمضان كريم عليكم. كل عام وانتم بخير. لو جايين ويا اذان الفجر. تعالوا اخذوا المواعين، الخواشيق، القلاصات. منا منا منا، تعال تعال من هذا مكاني هنا أنا واكلي يم بابا. اذن. فطروا، انا اخلص صلاة واجي. اذن يا مرم، المرقه مال حلو شوي. صبي لي لبن هات. يصبي لي هواك اشرف، فضحتني. اسم الله اسم الله. الاكل عالمي يخبر، عشتكم متعود على هذا الاكل. اقوى شيء مرتي تسوي لي تمن مصموط، بوتيته خبوط، اندومي ممطوطه. خايبة عايبه خايسة. لعد واللي يصنف على اهلي واللي يسهر لليالي والجلف بالبيت. شنو رايك نلعب بيك محيبس بعد الفطور؟ لا لا روحي واني اللهم لا تحرمنا من لمتنا الرمضاني. اخر واحد يقوم هو يشيل السفرة. رمضان يجمع. تاكلوا جلاية اني. الزوزو. اخ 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 اخ، مريضه. طلع فطور باكر اخذه وياي لبيتي. يا الله، السلام عليكم يا هلا. رمضان كريم عليكم، تقبل الله صيامكم. شاد لكم محرك فيراري، استريحوا. مزعل اسوي قورة شاي جديد.